السلام عليكم يا جماعة. هذا الفيديو الثاني في المسكول سكوليتيك، ولا كما تحبوا تسميوه لاكتيفيتي مسكولير. به تنساش اللايك والبارتاج، هذا طالب منكم وربي ينجحكم. سينو كان فهمتوش حاجة خليوها لي في اللي كومنتير، راني نقراهم الكل وان شاء الله تو نجاوبكم. بريف هيا نبدأ. B. La contraction musculaire. عندنا la contraction élémentaire d'une fibre musculaire suite à sa stimulation efficace et une secousse isolée très brève qui comprend deux phases. عندنا la phase de contraction ou la phase de relâchement. اللي هذوما la phase de contraction وهذه la phase de relâchement. باهي دونك لهنا عندي الزون هذي هي تسمى لاتونس، وقتها البوتنسيال داكسيون من هنا جاي باش يوصل حتى للساركومير. دونك هذه هي اون فاز دو كونتراكسيون اللي هي هذه، وعندي الفاز نتاع رولاشمون اللي هي هذه. دونك هذه كيفاش تصير لا كونتراكسيون مسكولير. باهي توا هات خلينا نشوفوا كيفاش يصير الفينومين هذايا نتاع الكونتراكسيون يعني في الساركومير. باهي تبع معايا لهنا، عندنا هذه هي الساركومير. دونك هذا هو الزد لاين، معناها ديسك زد ولا البوند زد. عندي هي هذه هذايا ان دومي اي، ان دومي ديسك اي. عندي هذه الكل هي البوند ا ولا ديسك ا، وعندي البارتي هذايا هي لا بوند ها. شوف فيها في الوسط لهنا لا ليني ام اللي تقسمها في الوسط. باهي دونك هيت نشوفو كيفاش باش يصير الكونتراكسيون. كيفاش تصير في الكونتراكسيون في الساركومير. باهي نتصور شفتو كيفاش. دونك توا هات خلينا نشوفوه كيفاش يصير الفينومين في وسط الساركومير. لهنا شوف معايا عندي هذايا هو لاكتين من ومن. باهي وعندي هذايا اللي بالموف هو سي دو ميوزين، هذا هو الميوزين. باهي لهنا يثبت معايا هذوما يتسماو لي تيت دو ميوزين، اللي هما باش يتفكساو على لاكتين ويعملونا الكونتراكسيون. باهي شوفها معايا كيفاش باش تصير الحكايه. شفت كيفاش عندي لي تيت يتفكساو على لاكتين ويدزوه الخدام. باهي شفت كيفاش بعديك يهبطوا ويعاودوا يدزوا. هذه هي كيفاش تصير لا كونتراكسيون. باهي شوفها هكا اوضح لك شو كيفاش تصير فيكساسيون. يدزونا لاكتين، الميوزين ما يتحركش، لاكتين برك هو يتحرك. تصور واضح. باهي نتعدى باهي الميكانيزم دو كونتراكسيون مسكولير. لهنا هذيا شيما باش نشوفوا كيفاش الميكانيزم كيفاش يصير. باهي لا كونتراكسيون سو ترادوي بار اول حاجه شد عندك اللي هي ريدكسيون دو لا لونغور نتاع لي بوند اي، ان دومي بوند اي. ما هذه هي ان دومي بوند اي، من هنا كيف ان دومي اي. دونك لهنا يصغر الحجم نتاعهم. كان تشوف لنا في الكونتراكسيون هو كيفاش ولات. شافت منا ومن ريدكسيون نتاع اللونغور نتاع البوند اي. باهي عندنا حاجه اخرى، البوند ا هذه كل البوند ا هذه الكل تبقى كونستانت. كان نهبطو هكا ونشوفو لا بوند ا ما تتمسش، تبقى كونستانت. وعندي زيد ريتريسيسمون نتاع البوند هاش، هذه البوند هاش شو كيفاش في الكونتراكسيون كيفاش تصير تصغر على الاخر. باهي اون فيت هي كيفاش هي فما ان رابروشمون نتاع ليني زاد هذايا والليني زاد هذايا. كنشوف من فوق شو كيفاش بعاد على بعضهم، لهنا قربوا اكثر لبعضهم. ان رابروشمون نتاع الليني زاد. دونك مادام فما ان رابروشمون نتاع الليني زاد معناها فما ان راكورسيسمون نتاع دي ساركومير. هذه هي كيفاش تصير العمليه او كور دو لا كونتراكسيون. يعني فما ان غليسمون نتاع لي ميوفيلامون داكتين بارابور لي ميوفيلامون دو ميوزين. باهي هات نترجمو هذه الكلام هذايا الكل في كتيب. عندي الميكانيك دو لا كونتراكسيون
La comparaison entre la sarcomère contractée et un sarcomère au repos montre que la contraction se traduit par عندي réduction كما قلت لكم تاع longueur de la bande I un demi I تصغر باهي و une constante اللي هي البوند A الكونستانت قلت لك ما تبدلش هذيك وعندي ريتريسيسمون نتاع البوند هاش تصغر لنا البوند هاش كيف لي بوند زاد دخلنا يقربوا اكثر لبعضهم ou un raccourcissement des sarcomères. B. Ceci prouve qu'il y a, au cours de la contraction, un glissement du myofilaments d'actine par rapport au myofilaments de myosine. Le sarcomère est donc l'unité fonctionnelle de la fibre musculaire, de la cellule musculaire. نتصور هذه مفهومة واضحة وشفتوا كيفاش بالاكسبيريونس كيفاش تصير في الساركومير. باهي عندنا l'origine de l'énergie musculaire. أول حاجة لازم نعرفوها هي les phénomènes thermiques de la contraction. عندي الcontraction musculaire هي c'est une secousse musculaire. Un dégagement de chaleur se fait en deux temps. باهي ركز معايا. La chaleur initiale qui se dégage pendant la secousse musculaire يتكون من chaleur de contraction. هذا هو chaleur de contraction. باهي وعندي un chaleur de relâchement dégagé. باهي احنا لهنا ما قلنا هذايا تتقسم الكونتراكسيون هذايا وهذايا الرولاشمون. دونك لهنا هذايا كي نجي نهبطو هكا بالليني هكا باش نلقاو هذايا سي لا شالور دو كونتراكسيون اللي تابع الكونتراكسيون وعندي هذايا سي لو شالور دو رولاشمون اللي تابع الرولاشمون. وعندي حاجة أخرى هي une chaleur retardée qui se dégage lentement après la secousse اللي هو ذا chaleur retardée. باهي تبعني واحدة واحدة لهنا. Donc, au cours d'une activité mécanique, le muscle squelettique est le siège des réactions chimiques exothermiques باهي qui productrice de l'énergie thermique dont on distingue deux types اللي هما des réactions chimiques exothermiques anaérobies ما يستحقوش يعني l'oxygène. Elle dégage la chaleur initiale كما قلت لكم. وعندي دي رياكسيون شيميك اكزوتيرميك ايروبي اللي هما في الروتاردي يستحقوا الاكسجين باش تصير لنا اون رياكسيون اكزوتيرميك اللي هذيك اللي قلنا عليها ديجاجمون دو شالور روتاردي تصير او ميليو ايروبي معناها ديبون دو الاكسجين. نوصل هكا لاخر الفيديو باش نزيدش نطولوا اكثر وان شاء الله في الفيديو الجاي نكمل بقيه لوريجين دو لينرجي مسكولير. تنساش كان ماكش ابوني تعمل ابوني في الشين وخدم الجرس باش يوصلك اي جديد وان شاء الله نتقابلوا في الفيديو الجاي.